قال لك ودي لي نوت اوبتوني باغ 13 élèves à un devoir هما 6 8 8 9 9 10 11 12 14 17 اي 18. دونك شنو هو الهدف ديالنا في هذا الفيديو؟ اننا نعرفوا كيفاش نخدموا لو طابلو سامبل ونعرفوا نجبدوا كل حاجه. دونك قبل ما نبداو الطابلو نبداو باول حاجه. شنو هي لا بوبولاسيون؟ هنا اش قلنا على البوبولاسيون كون ديفينيسيون؟ لا بوبولاسيون هو لو شون دابليكاسيون ديال هذاك ستاتيستيك، ولا هو لو شون ولا هو لونسومبل ديال لي زانديفيدي اللي كونسيرنون بهذاك ستاتيستيك. شكون اللي بغينا كنديروا عليهم ستاتيستيك؟ شكون؟ Voilà, 13 élèves. إذن هذه هي البوبولاسيون. ليشونتيون، شنو هو ليشونتيون؟ سيت اون بارتي دو لا بوبولاسيون. واش حنا كندرسوها 13 élève كلها ولا هزينا منها واحد ليشونتيون؟ نو، كندرسوها كلها. إذن هذا كاين سونداج، يعني ما كاينش ليشونتيون، عفوا غوسونسونمون ماشي لي سونداج. سونداج هو اللي فيه ليشونتيون. دونك هنايا ما كاينش ليشونتيون. لي موداليتي، الا قال لك جبد لي موداليتي غتقول ليه لي موداليتي هما هادو اكس اي. بحال اش كنجبدوهم؟ عند لي موداليتي يعني هما لي ديفيرونت ايطا اللي كياخذهم واحد الكاركتير ستاتيستيك. شنو هما بعدا لي موداليتي؟ هما لي نوت دو دوفوار، وتحددهم ليه. شنو هما ممكن لي نوت اللي قد يكونوا؟ ممكن تكون عندي 6، عندي عاوتاني 8، ممكن يجيبها شي واحد، عندي 9، عندي 10، عندي 11. انا ما كنشوفش دابا اللي معاودين، غير كنحطهم النقاط اللي ممكن كاينين. لي موداليتي هو شنو هو ليطا اللي يمكن ياخذها واحد الموداليتي. 11 12، عندي 14، عندي 17، عندي 18، هاي راه نكتبها مره واحده، وعندي 19. فوالا باش نعمر الطابلو. هادو هما لي موداليتي. دونك انا خصني لي فيكتيف. اش قلنا على لي فيكتيف؟ لي فيكتيف هو انه شحال من مره شاك موداليتي ايتي ريبيتي، شحال من مره كيتعاود كل موداليتي. غنبداو ب6 مثلا. شحال من مره كيتعاود 6؟ شحال من ايتيديون جاب 6 زائد 1؟ اذا غنكتبو 1. شحال من واحد جاب 8؟ 1 2، اذا 2 اللي جابوا 8. شحال من واحد جاب 9؟ 2 الناس. شحال من واحد جاب 10؟ 1. شحال من واحد جاب 11؟ 1. شحال من واحد جاب 12؟ 1 عاوتاني. شحال من واحد جاب 14؟ 1. شحال من واحد جاب 17؟ 1. شحال من واحد جاب 18؟ 2. وشحال من واحد جاب 19؟ واحد ليتيديون اللي جاب 19. اذا اللي جينا نحسبوا شحال من ايتيديون: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. اذا لقينا 13 ايتيديون اللي كندرسوها. ها هي في التوتال. خصك ديما تلقى البوبولاسيون ولا داك ليشونتيون اللي كدرس خصك تلقاه هنا. فوالا هذا ليفيكتيف. الا بغيت نحسب لك ليفيكتيف كيميلي كرواسون، هاد الخانه ليفيكتيف كيميلي كرواسون. ولا قبل ما ندوز ليفيكتيف كيميلي كرواسون كو سينيفي مثلا هاد دو، هادي كتعني بانه دو ايتيديون ايون ان نوت دو 18. نمشيو لهادي un étudiant ayant un note 10. شو هذه؟ deux étudiants ayant un note de 18 عفوا 8. وهكا غادي. دابا ليفيكتيف كيميلي كرواسون بحال اش كتحسب؟ كناخذ هاد الاولى كنحطها نفسها، وكنبدا ندير هادي زائد هادي، يعني 1 زائد 2 3، 3 زائد 2 5، 5 زائد 1 6، 6 زائد 1 7، 7 زائد 1 8، 8 زائد 1 9، 9 زائد 1 10، 10 زائد 2 12. اي فينالمون 12 زائد 1 هي 13. كنلقى ديك الاخر اللي بقيت. اذا هكا كتحسب ليفيكتيف كيميلي كرواسون. باغي نكومونتي مثلا على هاد 9 مثلا. كيفاش غنكومونتي عليها؟ غنبدا انا ندير كومونتير ديال هاد 9 شنو كتعني ليا. شوف معايا، الا جينا نشوفوا غنبداو من هنا. قلنا ماشي وكنزيد. اذا 1 2 3 4 5 6 7 8 اي 9. اذا هذا شنو هما 9 ديال لي زيتيديون. مالهم؟ واش كلهم جابوا 14؟ لا، راه اما جابوا 14 ولا انفيريور. علاش؟ حيت هاد 9 فيها واحد جاب 14، فيها واحد جاب 12، فيها واحد جاب 11، فيها واحد جاب 10، وهكا تالاخر. اذا هكا مثلا باش نسهلوها نمشيو لهاد 5 هاتي كيميلي كرواسون. اذا غنبداو من الفوق 1 زائد 2 زائد 2، اذا شحال هادي 5. هنا مال هاد 5 واش كلهم جابوا 9؟ نو، هاد لي 5 ايتيديون راه ايون ان نوت ايكال ا 9 ولا انفيريور، حيتاش جوج من هاد 5 جابوا 9، وجوج من هاد 5 جابوا 8، وواحد من هاد 5 جابوا 6. طيب بيان. ندوزو دابا ليفيكتيف كيميلي دي كرواسون. شحال عندي انا في التوتال؟ 13. غنحطها عندي 13، غنقص منها هاد 1، يعني نقص منها واحد لي زيتيديون اللي جاب 6 عطاني 12، نقص منها جوج جابوا 8 عطاني
10 نقص منها جوج جابو 9 تعطيني 8. نقص منها واحد جاب 10 تعطيني 7. نقص منها واحد جاب 11 هي 6. نقص واحد 5. ناقص واحد 4. ناقص واحد 3. ناقص جوج. إذا شوف معي هنا واحد هي واحد، هنا 13 هنا 13. إذا هنا ماشي ديكرواسون، هنا ماشي كرواسون. إلا كنت كنقول مثلا هنا 9 ديال لي زيتيديون ايون ان نوت دو 14 اي انفيريور، اش غنقول على هاد 5 المرافقه ليها؟ هاد 5 اش كتعني؟ هاد 5 دابا بما انه ديكرواسون ما غنبداش من الفوق، غنبدا من التحت، ما غنبداش من هاد الفوق ونحسب، غنبدا من التحت في ديكرواسون. 1 2 3 4 5. فوالا 5 ديال لي زيتيديون مالهم ايون ان نوت عفوا دو 14 او سيبيريور. علاش؟ حيت هاد 5 ديال الناس ولا هاد 5 ديال لي زيليف راه واحد جاب 14 وواحد جاب 17 وجوج منهم جابوا 18 وواحد جاب 19. اذا هذا هو الكومونتير ديال هاد 5. بغيت نبدل اسيدي غنمشي للكومونتير ديال هاد 8. هاد 8 يعني شنو كتعني؟ 8 ديال لي زيليف مالهم؟ باش نعرف انا 8 ديال لي زيليف غنحسب من التحت. 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك عندي 8 ديال لي زيليف مالهم؟ واش كلهم جابوا 10؟ لا، راه واحد جاب 10 وواحد جاب 11 وواحد جاب 12 ماشي كتزيد. اذا ايون ان نوت دو 10 او سيبيريور. هادشي اللي كاين في ليفيكتيف كيمي لي كرواسون، ليفيكتيف كيمي لي كرواسون. الفريكونس هنا باين كنقولوا 1 سيغ 13، يعني غادي نحسبوها واحد مقسومة على 13 تعطينا 0.076. حنا غنديرو هذا غنقولو 0.08. 0.08 جوج كنشدو، يعني كنشدو هذا كنقسموه على توتال كنحطوه، هذا هو الفريكونس. كنشدو هذا كنحطوه على التوتال كنحطوه جوج مقسومة على 13 0.15. اذا باينه عندي غير هادو كيتعاودوا. اذا هادي شغندير فيها 0.15 0.08. راه درت سميتو درت زدت حيت عندي هذاك عطاتني 0.076. هنا 0.08 0.08 عندي عاوتاني 0.08 في هذه 0.08. هذه اللي على جوج بحال هذه 0.15 حيت راه قلنا شنو كنديرو كنقسمو على 13 وهذه الاخرى حتى هي غتكون 0.08. اذا شحال من وحده تعاودت هذه؟ 1 2 3 4 5 6 7. اذا غندير نجمع التوتال، باش نجمع التوتال 7 مضروبه 0.08 ونزيد ليها 0.15 مضروبه شحال مره تعاودت 3 فوا. اذا تقريبا واحد خاصها تعطيني واحد في التوتال. مزيان. نفس الشيء اشنو كتعني مثلا شي وحده فيهم؟ الا بغينا مثلا هاد الفريكونس 0.15 c'est-à-dire انه 0.15 سي لا بروبورسيون دي زيتيديون كي ايون ان نوت دو 9. نمشي لهادي 0.08 هو البروبورسيون ديال لي زيتيديون ايون ان نوت دو 12 وهكا غادي هكا كنكومونطي عليها. غنمشي دابا للفريكونس كيمي لي كرواسون نفس الطريقه ديال هذا فاش كنا كنديروا واحد وواحد كنخلو نفسها. اذا انت هذا نخلو نفسه. اش غنزيد عليه؟ غنزيد عليه هادي، يعني هذا زائد غنكتبها 0.08 زائد 0.15 عطاتني 0.23. هذه غنزيد عليها عاوتاني 0.15 عطاتني 0.38. انا في ما قاعد اكزرسيس كامل لا بغيت نقادو قدامكم باش يبان لكم كل حاجه منين جات. هذه عاوتاني زائد 0.08 هي 0.46 نزيد عليها عاوتاني 0.08 اللي تحتها هي 0.54 زائد 0.08 هي 0.68 نزيدها 0.08 هي 0.7 نزيدها 0.08 أخرى هي 0.78 نزيدها 0.15 عطاني 0.93 نزيدها 0.08 اللي بقات لي الاخرى تعطيني تقريبا واحد بحال هادي حيت الفاصله شويه مش عطاتني 1.01. اذا نقولوا واحد. بغيت نكومونطي على عاوتاني فريكونس كيمي لي كرواسون نفس الشيء ليفيكتيف كيمي لي كرواسون. اش كنا كنقول مثلا هاد 9 قلنا راه اما جاب 14 ولا قل. نفس الشيء بالنسبه للفريكونس كيمي لي كرواسون. هنا مثلا
هنا هاد 0.7 هي واحد البروبورسيون ديال لي زيتيديون كي ان نوت دو 14 او انفيريور. 0.54 هو البروبورسيون ديال لي زيتيديون كي ان نوت ديال 10 او انفيريور. وهكا غنجي نحسب دابا ديالاش نحسب الكيميلي ديكرواسون. شحال عندي انا التوتال هو واحد، وغنولي ماشي وكنقص هذا ناقص هذا ونحطو هكا غادي يعني نبدا واحد ناقص 0.08 0.92 تعطيني نقص منها يعني 92 ناقص عاوتاني 0.15 0.77 ناقص 0.15 0.62 ناقص 0.8 اللي قدامها لا عفوا 0.08 شي نمسح كل شيء انولي يعني فين وصلنا هنا 0.62 نقص منها خصنا نقاد هادي ناقص 0.08 تعطيني 0.54 نعاود نقص منها 0.08 0.46 هنا ماشي وكنرجع نقص منها 0 ناقص 0.08 عاوتاني 0.38 إلا نقص منها ناقص عاوتاني 0.08 هي 0.3 ناقص 0.08 أخرى 0.22 ناقص 0.15 هي 0.0 تقريبا 8 باش الا درنا هذا ناقص هذا يعطينا زهر. اذا شنو هو مثلا دابا عاوتاني هاد ليفيكتيف كيميلي ديكرواسون نفس تقريبا الكومونتير ديال ليفيكتيف كيميلي ديكرواسون غير هو كنستخدموا بروبورسيون. مثلا هاد 0.38 هي البروبورسيون ديال لي زيتيديون كي ايون ان نوت دو 14 و سيبيريور 0.08 هما لا ولا نمشيو الفوق 0.46 النومبر ديال لي زيتيديون بروبورسيون دي زيتيديون كي ايون ان نوت دو 12 او سيبيريور. دونك هاد لابليكاسيون راه تري سامبل غير باش نابليكيو دوك المصطلحات اللي شرحنا في الاول اللي هما شنو بوبولاسيون عرفناها لي شونتيون لي موداليتي عرفنا شنو هما هنايا. الا بقى لنا واحد السؤال هو مثلا شنو الكاركتر ديال هاد سميتو هذا سي ان كاركتر اش هادو دي نوت واش بريسيزي واش انترفال نو دي نوت محدين. اذا هذا سي ان اش كاركتر كونتيتاتيف علاش حيت ميزورابل كونتيتاتيف ديسكري حيت محدين تري بريسيزي اي كلير. كون كان عندنا مثلا لاجو فيه مثلا من 0 حتى ل 20 وقال لك من 20 حتى ل 25 وهكا غادي عطاك هنا لي زانترفال ما كنديروش كونتيتاتيف غنقولوا ما غنقولوش زعما عفوا ديسكري غنقولوا كونتيني. اذا هذا سي ان كاركتر كونتيتاتيف كونتيني. لي موداليتي هما لي نوت ديال الدوفوار البوبولاسيون هما لي زيليف لي شونتيون ما عندناش. وهنا راه درنا كاع لي كومونتير اللي ممكن تلقاهم وهكا كتخدموا اي طابلو سامبل الاول. دونك نتمنى يكون عجبكم الفيديو فهمتوه. كان معكم طالب نقول ميمي. قبل ما تسالوا الفيديو بارطاجيو مع لي زيتيديون اللي يلاه غادي يقراو ستاتستيك باش يفهموا لي نوسيون دو باز. ان شاء الله غادي نخدموا تمارين اخرين اللي هما تري اللي يكونوا معمقين ونبداو نخدموا لي كاركتير دو توندونس مثلا الجرافيك اكسيتيرا ميديان المود هذا هكا غاديين. بارطاجيو مع اصحابكم طاقيوهم. عندكم شي تساؤلات عندكم انتقادات عندكم اقتراحات حطوهم في كومونتير. ما تنساوش تابوناو في القناه طالب قول ميمي. ميرسي دو فوتر اتونسيون. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي.